بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أنا هو أبو سعيد عبد الملك بن قريب عبد الملك بن علي بن الأصمعي، وسميت بالأصمعي نسبة جدي أصمعي. وهناك جملة تدل على ذكائي، وهي أن الخليفة أبو جعفر المنصور كان يسمع للشعراء ولا يعطيهم أجورهم، وكان يقول أن القصائد قديمة، ومن يكتب قصيدة جديدة سيعطيه وزن ما كتب عليه ذهبا. فلم يعجبني ذلك، فوضعت لسانا ودخلت عليه وقلت قصيدة صوت صفير البلبل التي قلت فيها: صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر معا، الماء والزهر معا، ما زهر رحب المقل، وانت يا سيدي وسيدي ومولى فكرت يهوني مزين العقيقل، قطفته وزنة باللبن ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مخولي، والخلد مال الضرب من فعل هذا الرجل، فولولت ولي يا ولي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ، فقلت له حين كفى إن قد وجدت بالنقل، وفتية سقتني قهوة كالعسل، شمتها بأنفي أسكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن لي والطبل طبطب لي، طبطب لي، والسقف سقسق لي، والرقص قد طاب إلي، شوى وشاهش على ورق زمرجلي، وغرد القمر يصيح بالا في مللي، وهل تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمسة العربي، والناس ترجم جملي بالسوق بالقلقلل، والكل كعكعكع من خلفي ومن حويلي، لكن مشيت هادئا من خشية العقرقال، إلى لقاء مالك معظم ممجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل، أنا الأديب الألسعي من حي أرض الموصل، نطقت قطعا زخرفت يعزز عنها الأدب، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.